السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم جولة في مدينة فاس، المدينة القديمة، الرصيف فين كيتباع النحاس وبزاف ديال الصناعة التقليدية. وخليكم معايا تشوفوا الفيديو. هاد السويقه كيتباع فيها كلشي، هذيك اللي شفتو هذيك هي القديره فين كيديروا التريد، الخليع، جميع انواع اللحوم، يعني الجمال، البقري، الغنم، كلشي ما شاء الله. داكشي تماك ديال كما شفتوا اللحم ديال الجمل كيتباع تما، هو الراس ديال الجمل، الماء المقطر، الزهر، يعني تماك شي حوايج الصراحة عمري شفتهم غير تماك في هاد البلاصة فاس. بزاف ديال المحلات ديال الخليع كتار هنايا. هذه هي القديره ديال التريد اللي قلت لكم كيديروا فيها التريد، كاينه كتار ما شاء الله هنايا التريد. الصراحة هنا في مدينة خنيفره ما كيديروش التريد، عمري ما شفت شي حد داير التريد. كاينه محلات ديال الورقة ولكن ديال التريد ما كاينش. وحتى حنا في البلاد كنديروا التريد وكنديروا على واحد القديره بحال هذيك تقريبا، مختلفة عليها في الشكل ولكن نفس الطريقة. هنا الورد مقطر يعني الزهر. هادشي قديم بزاف، هاد السويقه القديمة ديال الرصيف فيها النحاس. دابا غادي ندخلوا في بلايص ديال النحاس كتير تماك. القرويين، جامعه القرويين ومسجد القرويين. حنا غادي ندخلوا، غادي نخرجوا من هاد الزنيقه نيشان في جامعه القرويين. هادشي ديال النحاس غالي بزاف بالنسبة لهاد الفيوز اللي كتشوفوا هنا. كاينه ديال 600 درهم، كاينه ديال 300، داك الصغيورين دايرين 300 درهم، واللي كبيرة عليها غير شوية ب 600 درهم. اما ديك الكبيرة كاع علم الله شحال كيقولوا ليها. عجبوني الديكورات، البرارد والسينيه، داكشي ديال النحاس زوين بزاف، ولكن الصراحة الثمن غالي بزاف. القرويين هي جامعة تاريخية تقع في مدينة فاس بالمغرب، تعتبر واحدة من أقدم جامعات في العالم، حيث تأسست في عام 859 ميلادية. هاد الجامعة جامعة القرويين أسستها فاطمة الفهرية. يعني حنا جينا معطلين ما يمكن ليناش ندخلوا للجامعة، اما هي من داخل فيها مناظر زوينة بزاف، وعندها باب اخر يمكن من جهة اخرى. دابا غادي نديكم تشوفوا الجامع. كاينه الجامعة وكاين الجامع ديال القرويين، حتى هي اسستها فاطمة الفهريه الله يرحمها. جيت جامع القرويين حتى هو اسسته فاطمة الفهريه، ما شاء الله كبير وزوين. عرفتي الجهة ديال الرجال شحال كبيرة، الجهة ديال الرجال هي ديك اللي en face اللي كنصور لكم، وهاد الجهة ديال العيالات خلاص ما كبيراش بزاف. فيها داك الاثارات القديمة، الباب ديال النحاس وداك البيبان ديال الخشب. فيها واحد العوينة هنايا تحت هاد القبة حتى هي كيشربوا منها الناس. هذا الفسيفساء ولا ما عرفتش كيسموه، هذا الزلج الفاسي. هاد القبة كاينه حتى في الدخلة زوينة، فيها واحد الديكور زوين، بيبان ديال النحاس كبار. صراحة مدينة فاس فيها ما يتشاف، المدينة القديمة فيها بزاف ديال الاثارات وداكشي القديم زوين الصراحة. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.